الحمد لله حمداً كثيراً طيباً مباركاً فيه، حمداً تزداد به النعم وتندفع به عن البلاد النقم، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمداً عبد الله ورسوله، أنصح الخلق للخلق وأرحم الخلق بالخلق، وإذا رحمت فأنت أم أو أب، هذان في الدنيا هما الرحماء، وإذا أخذت العهد أو أعطيته فجميع عهدك ذمة ووفاء، وتمد حلمك للسفيه مداريا حتى يضيق بحلمك السفهاء، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ورضي الله عن صحابته الكرام الذين صحبوا فأحسنوا الصحبة وتخلفوا فأحسنوا الخلافة. خلفت جيلاً من الأصحاب سيرتهم تضوع بين الورى روحاً وريحانا، كانت فتوحهم براً ومرحمة، كانت سياستهم عدلاً وإحسانا. رضي الله عنهم أجمعين وعن التابعين لهم بالإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، توحيد الربوبية من الأدلة التي قامت بها الحجة على العباد، ولذلك لم ينكره المشركون، ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله، يعترفون بأن الخالق هو الله، ولذلك أقام الله عليهم الحجج بهذا التوحيد في أول نداء في القرآن الكريم حسب ترتيب المصحف: يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون، الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل لكم من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. وجبير بن مطعم أو المطعم بن جبير رضي الله عنه قبل أن يسلم يقول: قدمت إلى المدينة في فداء الأسرى بعد معركة بدر، فإذا الرسول صلى الله عليه وسلم يصلي بالناس ويقرأ سورة الطور، فلما وصل إلى قوله عز وجل: أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون أم خلقوا السماوات والأرض بل لا يوقنون، قال: كاد قلبي أن يطير حين سمع هذه الآيات العظيمة والحجج الدامغة. من دلائل الخلق خلق الإنسان: يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. ومن بديع الخلق في خلق الإنسان القلب، ذلك يقول الله عز وجل: وفي الأرض آيات للموقنين وفي أنفسكم أفلا تبصرون وفي السماء رزقكم وما توعدون. فالقلب آية من آيات الله عز وجل في خلق هذا الإنسان، ولذلك ذكر هذه العضلة الصغيرة ذكرت في القرآن في أكثر من 100 موضع. وقد قال الله عز وجل:
إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم، فالقلوب توجل تخاف من الله، وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. هذه هي أعمال القلوب، وهي أفضل من أعمال الجوارح. والقلوب وفقنا الله وإياكم تطمئن. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. والقلوب تخشع وتقسو، ولذلك حذر الله عز وجل من قسوتها. قال الله عز وجل: ألم يان للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون. والصحابة رضوان الله عليهم زكاهم الله عز وجل بأن قلوبهم سليمة من الغل وسليمة من الحسد. وهذه التزكية ليست لأحد بعدهم، لأن ما أحد يستطيع أن يزكي القلوب، ما يزكي القلوب إلا الله عز وجل. ولذلك قال الله عز وجل في صفاتهم وصفات نبينا صلى الله عليه وسلم: محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود. هنا زكى الله ظواهرهم بالركوع والسجود، وزكى بواطنهم بالإخلاص، قال: يبتغون فضلا من الله ورضوانا. وقال عنهم في سورة الحشر بعد أن ذكر السابقين الأولين من المهاجرين ثم ذكر الأنصار الذين آووا ونصروا، ذكر الذين يتبعونهم فقال: والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا، ربنا لا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. إبراهيم وهو خليل الرحمن عليه وعلى نبينا أفضل الصلاة والسلام، من دعائه أنه يطلب من الله أن يجعل قلبه سليما. قال الله عز وجل فيما ذكر عن إبراهيم عليه السلام: ولا تخزني يوم يبعثون يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. قال أهل العلم: سليم من الشرك، سليم من البدعة، سليم من الغل والحسد، سليم من البغضاء، سليم من النفاق، سليم من الغفلة، سليم من الهوى. وهذه كلها شفاؤها في القرآن وفي التوحيد وفي الإخلاص وفي الذكر، ذكر الله عز وجل بكل هذه هو شفاء للقلوب من غلها ومن حسدها ومن بغضائها. وهذا القلب هو محط نظر الله عز وجل، لحديث أبي هريرة رضي الله عنه في صحيح مسلم قال: قال صلى الله عليه وسلم: إن الله لا ينظر إلى
أجسامكم، أو قال إلى صوركم ولا أموالكم، ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم. فالقلوب والأعمال هي محط نظر الله عز وجل. والرسول صلى الله عليه وسلم في حديث النعمان بن بشير ذكر مكانة هذا القلب، فقال: ألا إن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله. وهذا الحديث من أعلام النبوة، من أعلام نبوة محمد صلى الله عليه وسلم. فإن هذا القلب بصلاحه صلاح للأجسام وصلاح للأرواح. فصلاح الأجسام بالحركة والقوة والنشاط، وصلاح الأرواح بالإيمان والتقوى والطمأنينة. والذكر من أعظم ما يكون فيه شفاء للقلوب. وسلامة القلوب بعدها عن الفتن، لأن الفتن تؤثر على القلوب. حديث حذيفة رضي الله عنه حديث عظيم، شخص فيه الرسول صلى الله عليه وسلم كيف يكون القلب مفتون، وكيف يكون أبيض سليم. يقول عليه الصلاة والسلام: تعرض الفتن على القلوب عرض الحصير عودا عودا، فأيما قلب أشربها، يعني قبلها، نكتت فيه نكتة سوداء، وأيما قلب أنكرها نكتت فيه نكتة بيضاء، حتى تكون القلوب على قلبين: قلب أبيض كالصفا لا تضره فتنة ما دامت السماوات والأرض، وقلب أسود مرباد كالجوخ منكوسا لا يعرف معروفا ولا ينكر منكرا إلا ما أشرب من هواه. فهذه القلوب يحتاج العبد أن يتعاهدها بذكر الله عز وجل، فإن في الذكر حياة لهذه القلوب وصلاح لها. في حديث أبي الدرداء رضي الله عنه قال: قال صلى الله عليه وسلم: ألا أنبئكم بخير أعمالكم وأزكاها عند مليككم وأرفعها في درجاتكم وخير لكم من إنفاق الذهب والورق، عن الذهب والفضة، وخير لكم من أن تلقوا عدوكم فتضربوا رقابهم ويضربوا رقابكم. قالوا: بلى يا رسول الله. قال: ذكر الله. وقد قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. هذه ثمرات ذكرها الله عز وجل للذكر: اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. ما هي الثمرة؟ قال: هو الذي يصلي عليكم. والصلاة من الله المغفرة والرحمة، والصلاة من الملائكة الاستغفار للمؤمنين، كما قال الله عز وجل: الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا. هذه ثمرات ذكر الله عز وجل، فهي حياة للقلوب. نسأل الله عز وجل
أن يكتب لنا ولكم الأجر ويرفع لنا ولكم القدر، كما نسأله عز وجل أن يرزقنا وأنتم العلم النافع والعمل الصالح والعاقبة الحميدة، وأن يوزعنا وأنتم شكر نعمته والقيام بحقه والثبات على دينه، إنه رب العالمين وأرحم الراحمين. والله تعالى أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.